يحق للجميع، يحق للمعارض أن يسب، وللموالي أن يخون، وللرمادي من حقه أن يقول ما دخلنا، وبعض البرمائيين لهم أن يقولوا كنا عايشين، ويحق للمسلحين أن يقتلوا ويقاتلوا، كما يحق للدولة أن تقتل وتنتقم وتنكل بشعبها بأذرع مواطنيها وغير مواطنيها. وأيضا من حق المتسلقين أن يجاهروا بحبهم للوطن وأن يجهشوا بالبكاء ليراءوا حرصهم عليه. نعم يا صديقي، يحق للجميع أن يقول وأن يفعل ما يشاء. في ميزان عدالة الأرض يتساوى الجميع في المظالم، على عكس ما ينبغي أن يكون عليه الأمر في الحقوق والواجبات. فقد انتهى الأمر بأن صار الجلاد والضحية في حالة من التماهي. الجميع ينشد حب الوطن، وهذا الأخير قد فقد عذريته مذ أن ظهر مفهوم الوطنية. رد الوطن على الجميع بحياة أختك على أخته، حبوا بعض بالأول وبطلوا تقتلوا بعض، وبعدين تعب واحكوا بحبي. تحية لكم.